السلام عليكم البنات الغزالات الحباب الخوت، مرحبا بكم في قناة عالم ام ملك ومنى. فيديو جديد، كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبداو هذا الفيديو لازم نصليو على النبي الحبيب، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين، عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم البنات ان شاء الله غادي نديروا واحد الخريجه غادي النادي الرياضي عين السبع. خليكم معنا حتى الاخير، غدا مع بنتي والاصدقاء ديالها. خليكم معنا، دوزنا احسن نهار في النادي الرياضي وبغيتكم نتوما تمشيو معنا تشوفوا وتفوجوا. خليكم معنا حتى الاخير فضلا وليس امرا. دابا كما كتشوفوا البنات راه حنا شدينا الطاكسي، خدينا طاكسي كبير، ركبنا حنا والاصدقاء ديال بنتي والامهات ديالهم وغاديين كاملين في طاكسيات. خليكم معنا. ودابا البنات كما كتشوفوا حنا وصلنا للنادي الرياضي، ودابا ان شاء الله غيبداو في الحركات ديالهم ان شاء الله الرياضية. وما بقيتش قاده نصور احتراما للناس، صورت غير بعض اللقطات. وهنا البنات دوزنا احسن نهار، ودابا غاديين بحالاتنا. مع السلامة في فيديو اخر ان شاء الله.